حبيبتي شو سبب الطلاق؟ ما بعرف والله العظيم، ما بعرف. أبو عبدو كان عامل عملية وإجا بالليل، لأنه تأخر كنت معصبة وعلقت معه. الصبح كان عم يستفرغ وحلف علي. مو مهم شو سبب الطلاق، المهم خلص كل بني آدم مشي بطريقه. الحمد لله رب العالمين. الله لو ما بيحبني ما اكتشف لي عالم وما صار انفصال. بس كل شيء صار يمكن خير بحقي أنا، عن جد بجوز خير. متفائلة يا عمري، انتي منورة. بيقولوا حامل من واحد تاني. يلا على كل الأحوال أنا صار لي شقد بهذا البرنامج وكل الناس بتعرفني أنا أم عبد الرحمن شو يعني. للأيام الجاي كل إنسان بينكشف على حقيقته. الأولاد عن مين نايمين؟ بولاد من البق ما عم نقدر ننام بالليل. قال عطاكي سيارة وبيت، الله يرزقه. صباح النور يا الأشقر، روان تاج راسك. ما حكيت غير هيك، الله يسامحها أختي. بس أحيانا الإنسان وقت بيوصل لمرحلة صعبة بحياته بيشوف الناس كلها ضده، فبيحب إنه يرد يعني صراحة. فأنا رديت ويا ريتني مش رادة. أبو جدع لك الله يسعدك يا أبو جدع.